كله ابو التاكسي أفكر اخاف بحقوق حنين المرأة. خاف ايش فيها المرأة؟ صوت هذا شبيه؟ هذا العم علي ودمر. قلبك. لو ما هذا إيه؟ كان انا إيه بعد شلون بعد من شلون علي؟ يتريق وياي هذا القلب والمحل. قلب الحجية عاشقة، هاي الحجية عاشقة هاي، والله العظيم ينراد لها واحد. خل نتابع المقطع الثاني بالله، بس خلنا نشوف. خرب عرضك ابو التاكسي. إيش فيه أبو ماكو التاكسي؟ واحد بالعراق كله مفكر بحقوق أنا أبوي يشتغل المرأة تاكسي. ومفكر بالمرأة مثل إيه؟ ابو التاكسي وشايل همها. اول ما تنزل وش قالها؟ خويا هاك هذا رقمي، خاف تحتاجين تاكسي. شنو خويا سالمين احد تاكسيات لو شنو؟ لو حنين مو بيدك عمت عين عليك. خرب عرضك لوتي. هي هاي الصديق كذي ابو التاكسي اخاف حنين، خاف مدري شنو مدري شنو، والله يا الله لك شنو ها، والله ما. خل نتابع المقطع الثاني بالله. جاي يصبغ متبوع علي جيش، يعني مو جاي يصبغ متبوع علي، يعني شنو يعني؟ يعني لو ما شايف هذا يصبغ لا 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 أسلوب طير علي لك، ليش؟ راحت خطية. خلينا نتابع المقطع الثاني بالله. خطوة ابو الحجي، ابو الحجي خطوة قهرني. اوه لو كبير العمر والله خطير والله العظيم. شنو هالشيء شلون لو ما يدرون خرب حضر مصخم، يعني الحجة هذه تحشيش full option والله. وكان ينتهي المقطع حبايب، وان شاء الله راح استمر بوجودكم بمقاطع مو طبيعيه والله العظيم. انتم بس حطوا مالاتكم اللايكات الاشتراكات. bye bye.